अब्दुल रशीद महमूद सल्लल्लाहु का नाम पेश करते हैं, जिनका ताल्लुक दर्जा फारसी से है। मौसूफ आए और गरीबात हसन आसिम सूफी रहमहुल्लाह तरतीलन तिलावत कलाम पाक पेश फरमाए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. ما شاء الله بارك الله فيك. ولا كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. سبحان أتواصوا به بل هم قوم. ما شاء الله، أحسنت زينت. ما شاء الله أحسنت يا ولد، جميل جدا. فتولى عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن
الله جميل جدا. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الله الله ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. الله أكبر. الله أكبر عليك ما شاء الله. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. جميل. الله أكبر ما شاء الله. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. أحسن ما شاء الله. أبا هم